السلام عليكم. اليوم ان شاء الله on va présenter هذا التوتوريال اللي خاص بلي تيتر فينانسيي. هو واحد الدرس اللي داخل في لا كونتابيليتي جينيرال. لوسكون دي تيتر فينانسيي يعني سي ان كونسيبت اللي جلوبال اللي كيجمع بزاف الانواع ديال لي تيتر كون با فوار بار لا سويت. جو في كومونسي بار اون بتيت انتروداكسيون اللي فيها غندير لا كلاسيفيكاسيون ديال لي تيتر. Une fois نديرو لا كلاسيفيكاسيون عاد نشوفو l'enregistrement comptable bien sûr ديال البروميير ou bien النوع الاول ديال لي تيتر، ومن بعد عاد نشوفو l'enregistrement comptable ديال النوع الثاني ديال لي تيتر. قبل ما نبداو جو vous invite اللي مازال ما تابوناش يتابونا في لاشين، يدير دي لايك ويفعل لا كلوش او بيان هذاك الجرس اللي كاين باش فما كانت شي نوتيفيكاسيون ولا نوفيل فيديو توصلوا بها. Donc, أول حاجة نبداو بها هو نديرو une petite définition ديال la notion de titre. C'est quoi un titre financier? Un titre financier est un titre représentatif d'une partie du capital d'une société. Donc, on parle d'action. Donc, هو شنو هو le titre؟ هو يا إما un titre qui représente واحد الجزء من الكابيتال ديال la société كنسميوه في هذه الحالة كيتسمى action ou bien part sociale. Ou bien une partie de sa dette. Dans ce cas, on parle de titre de créance négociable. D'accord? Donc, un titre هو كلمة اللي كتجمع مجموعة ديال الأنواع. Donc, هاد لي تيتر يا إما يكونوا des actions ولا des parts sociales. Donc, action ou bien part sociale. نقدروا نزيدو هنا part sociale. Non, ou part sociale. هنا غنشوفوا هاد لا part sociale غنعرفوا شنو الفرق بيناتهم. ولا un titre de créance. هادشي كلشي on va le voir en détail. Un titre financier peut également être émis par l'État. Donc le titre financier soit qu'il peut être émis par l'État كنسميو هاد الحالة un bon de trésor ولا une obligation. Très bien. Donc un titre financier على حسب إذا كان ان تيتر دو كريانس الريمونيراسيون ديالو كتكون سيغتان، يعني بما ان سي اون كريانس الريمونيراسيون ديالها سي دي زانتيري. لكن اذا كان عندي اكسيون ولا بار سوسيال دونك لو ديتونتور الانسان الحامل لداك لو تيتر لا ريمونيراسيون ديالو كتكون الياتوار وكنسميوها ديفيدوند. علاش قلنا الياتوار؟ علاش؟ لان الا حققت لونتربريز ان بينيفيس يعني حققت ربح كان يعني لو ديتونتور ولا الحامل داك لو تيتر كياخذ ديفيدوند. ما ربحتش لونتربريز ما كياخذش. هذا علاش سميناه اون ريمونيراسيون سيغتان، لان لو بورتور مثلا ديال اون اوبليغاسيون ولا ديال ان بون دو تريزور واحد الانسان اللي كيتسال ليطا في المقابل كتعطيه لي زانتيغي بغض النظر على يعني اش غدير بها ديك لونتربريز ولا اش غدير بها ديك لا بانك ولا ليطا. ليسونسيال عنده اون ريمونيراسيون سيغتان، متاكد انه في لا فان دو بيريود اللي متفق عليها غياخذ لي زانتيغي. لكن هنا الي الياتوار. علاش؟ لان لحقت بينيفيس غياخذ ديفيدوند اون ابسونس دو بينيفيس il va pas bénéficier de dividende. Très bien. دابا هذا هو لو كور ديال هذا التوتوريال اللي غنديرو فيها لا كلاسيفيكاسيون ديال لي تيتر. Donc, في classification, on va voir qu'il y a deux types de classification. La première, c'est une classification juridique. والثانية, une classification comptable اللي هي اللي كتهمنا بزاف enregistrement comptable. ولكن ما فيها باس أننا نديرو classification juridique. Donc, juridiquement parlant, عندي les titres عندي أنواع. كاين les actions et les parts sociales. هاد les actions et les parts sociales généralement هما اش قلت قبيله كيمثلوا جزء من الكابيتال. مثلا واحد الانسان فاش كيمشي يشري اون اكسيون ولا يشري اون بار سوسيال راه شرا اون بارتي من الكابيتال ديال ديك لا سوسيتي اللي شرا لي زاكسيون ديالها اولا لي تيتر ديالها. السؤال اشنو الفرق ما بين اكسيون و بار سوسيال؟ هنا غير التسميه مختلفه على النوع ديال لي زونتربريز ولا لي سوسيتي. الا شرينا
le titre représentatif de la propriété ou une société de capitaux كنسميوه action. كانت une société de personnes كتسمى part sociale. هما شيء واحد نفس الشيء غير على حسب النوعيه ديال لا سوسيتي. واش de capitaux dans ce كنسميوه action كانت de personnes كنسميوه des parts sociales. النوع الثاني اللي هو les titres des organismes de placement collectif en valeur mobilière. هما organismes de placement collectif en valeur mobilière. سؤال شنو هما هاد les organismes de placement collectif en valeur mobilière. هما ce sont des intermédiaires financiers qui donnent à leurs souscripteurs la possibilité d'investir sur les marchés financiers auxquels ils n'auraient que difficilement accès autrement. بمعنى يعني بالعربيه شنو هما واحد لي سوسيتي اللي اش كيديروا. مثلا انا بغيت نشري دي زاكسيون في لا بورصه، ما عنديش لي كونيسونس الكافيين، مثلا ما كنعرفش نشري دي زاكسيون ولا ما نعرفش نشري دي بار سوسيال مثلا في واحد لا سوسيتي. داكا دونك سوا ما عنديش لي كونيسونس سوا ما عنديش ان كابيتال سوفيزون. اش كندير؟ كنلتجئ لهاد لي زورغانيزم. هاد لي زورغانيزم اش كيديروا؟ كياخذوا من عندي انا، كياخذوا من عند هذا، من عند هذا، من عند هذا، وكيشريو لينا. يعني سو سون دي انترميديير. الا قلت لكم سو سون دي انترميديير financiers qui donnent à leurs souscripteurs la possibilité d'investir sur les marchés financiers. يعني أنا سواء أنني ما عنديش لي كونيسونس روكيز ولا ما عنديش المؤهلات العلمية وكذا باش نشري، سواء ما عنديش كابيتال اللي كبير اللي يهني ندخل لابورس نشري، دونك سو كاش كندير كنلتجئ لهذا الاورغانيزم. هذا الاورغانيزم كيلتجئوا ليه كاع لي انفستيسور اللي بحالي. دون سو كا تيولي هذا الاورغانيزم اش كيدير؟ هو كيشري لينا حنا en tant que souscripteur. Ça fait très bien. Troisième type, c'est les obligations et les bons de trésor. شنو هما les obligations et les bons de trésor؟ مثلا عندنا une entreprise اللي عندها une difficulté يعني à court terme ولا à long terme. généralement على حسب المده اش كتلتجئ انها كتسلف. دونك من عندما غتسلف سواء كتمشي عند لا بنك كدير ان امبران كيسمى امبران انديفي، او بيان كتمشي عند لو بوبليك كدير ابل à l'épargne publique. Dans ce cas, qu'est-ce qu'elle va émettre? Elle va émettre des obligations. هاد les obligations إلا دارتهم يعني l'État كيتسموا des bons de trésor. داكور؟ لكن هذاك الانسان اللي عطانا الفلوس وعطيناه ديك لوبليغاسيون ولا عطى ليطا الفلوس وعطاتو داك لو بون دو تريزور في لا فان داني ولا في لا فان دو بيريود المتفق عليه اش كياخذ اون كونتر بارتي؟ كياخذ دي زانتيري. ولهذا دونك لو ديتونتور ديال الاكسيون اي بار سوسيال كياخذ ديفيدوند. هو اللي قلنا قبيله هنا كياخذ l'intérêt. Donc, la contrepartie de l'obligation bon de trésor, c'est l'intérêt. بالنسبة لهاد les titres, bien sûr, puisque dans هاد les titres اللي كنشريوهم عن طريق هاد les intermédiaires, on va voir بلي غيكونوا عندنا حتى هما فيهم نوعين. كاينين les CCAF, Société d'investissement à capital variable, وكاينين les fonds communs de placement. Très bien. Donc باش نعرفوا الفرق ما بين هاد النوع وهاد النوع غنمشيو la page suivante, toujours la classification. Donc شفنا les actions et parts sociales. D'abord غنشوفوا la différence يعني un résumé là la différence ما بين هادو كاملين. Donc بالنسبة actions et parts sociales ce sont des titres de propriété. على سميناهم titres de propriété يعني واحد الانسان ملي كيشري اكسيون ولا بار سوسيال راه شرا جزء من الكابيتال ديال ديك لا سوسيتي اللي باعت هاد لي اكسيون ولا لي بار سوسيال. كيعطيونا ان droit de vote lors des assemblées générales. مثلا انا شريت 10% من لا سوسيتي اكس دونك عندي لو droit de vote. ولا اللي شريت دي بار سوسيال عندي ان droit de vote فاش كتكون شي جمعيه عامه مثلا داروا جمعيه عامه باش يكريو فيليال ولا كذا ولا كذا. دونك على حسب النومبر ديال لي زاكسيون اللي عندي ولا النومبر دو بار دو سوسيال البار سوسيال كيعطيوني ان droit de vote عندي الحق التصويت. وكاينين دي زابور دي ديفيدوند و دانتيري ستاتوتير يعني ان باردونيمون هاد لي زاكسيون اي بار سوسيال في الريبارتيسيون ديال البينيفيس كناخذ لي ديفيدوند وكناخذ سكون ابل
l'intérêt statutaire. هذا l'intérêt statutaire هو جزء من يعني جزء من البينيفيس. ما نخلطوش مع l'intérêt اللي كيعطيونا هادو les obligations et les bons de trésor. هذا كيتسمى intérêt statutaire اللي داروا لا كونتابيليتي دو سوسيتي راه تعرفوها. دونك هذا l'intérêt statutaire هو يعني ملي كنشدو الديفيدوند مع l'intérêt statutaire هما اللي كيعطيوني سكون ابل لو ديفيدوند جلوبال. دونك هذا intérêt على داك الكابيتال اللي on est investi في ديك l'entreprise. دابا ندوزو les obligations et les bons de trésor. هما على عكس الاولين هما سو دي تيتر دو كريونس. يعني الانسان ملي كيشري اوبليغاسيون ملي كيشريها من عند لا سوسيتي اكس سافا دير وعطاها 100,000 درهم دونك راه كيتسال لهذيك لا سوسيتي 100,000 درهم. دونك بما انه كيتسالها الريمونيراسيون ديال لوبليغاتور هو شنو هو ان انتيغي انويل. هي انتيغي انويل. هنا الانتيغي هنا ديفيدوند هنا تيتر دو كريونس هنا تيتر دو بروبريتي. دونك هذا بما انه بروبريتير عنده ان تيتر دو بروبريتي دونك عنده الحق في لو فوت. هنا نو il n'a pas le droit de vote. علاش اصلا هو غير انسان كيتسنى هو ني با ان اكسيونير. دابا نشوفوا لي تيتر des organismes de placement collectif en valeur mobilière. نبداو بلي سيكاف. دونك شنو هي اون سيكاف؟ اون سيكاف c'est une société anonyme Qu'est-ce qu'une SECAV? Une SECAV est une société anonyme à capital variable qui émet des actions au fur et à mesure des demandes de souscription. Ça veut dire, أنا محتاجة des actions كنلتجئ لهاد لي SECAV. شري لي، أنا قلت لكم قبيلة أنني مثلا يا إما ما كنعرفش نشري، ما عنديش دي كونيسونس نيسيسير، ولا ما عنديش كابيتال يعني امبورطون، دونك سو كا كنلتجئ لهاد لي SECAV. لكن إلا دزت عن طريق لي SECAV je deviens actionnaire. يعني أنا مني شريت لي دونك أنا actionnaire. وبما أنني actionnaire وعندي la qualité ديال actionnaire أنني je peux m'exprimer sur la gestion de la société lors des assemblées générales. بما أنني actionnaire دونك عندي الحق نعطي رأيي في la gestion. لكن مني كنكون دزت عن طريق les fonds communs de placement l'investisseur en FCP qualifié de porteur de part devient membre d'une copropriété. دونك لاحظوا معايا انا ملي كندوز عن طريق هاد الاف سي بي تنولي كوبروبريتي. يعني ملي كنقول كو صافي دير راني عندي ملكيه مشتركه دو فالور موبيليير مي نو ديسبوز دوكان دي دروا ليي على كاليتي داكسيونير. صافي دير انا ما كتكونش عندي كاليتي داكسيونير ولا كيما قبيله قلت لكم بما انني ما عنديش لا كاليتي داكسيونير دونك جو بو با ميكسبريمي ou bien donner mon avis sur la gestion de la société lors des assemblées générales. Très bien. Donc, هذه la classification juridique. قلنا première catégorie كاين les actions les parts sociales. هنا les actions في حد ذاتهم راه كاين عندنا انواع. دونك عندي les actions اللي كيكونوا ordinaires, les actions privilégiées, les actions à dividendes prioritaires, sans droit de vote, les certificats d'investissement. Donc هادو déjà les actions sont واحد une vidéo خاصه بهم. دونك دابا حنا تنهضروا بصفه عامه واللي كيهمنا سورتو اللي في الدرس ديالنا دابا هو لا كلاسيفيكاسيون كونتابل. دونك نديروا لا كلاسيفيكاسيون كونتابل. دونك ملي كنشريو دي تيتر عندي تنستعمل دو كلاس يا كلاس 2 يا كلاس 3. هنا ديجا في لا كونتابيليتي كنعرفوا حنا ملي كنكونوا نهضروا على كلاس 2 كلاس 3 نهضروا على لاكتيف. في لاكتيف ديجا اون كومونس باغ لاكتيف ايموبيليزي سي كلاس 2. شكون هما يعني لي كونت اللي كيكونوا في كلاس 2؟ قلنا بانهم هما شي حوايج لي بيان بوسيدي اللي كتكون المده ديالهم اكثر من عام. كلاس 3 سو سون دي بيان بوسيدي اللي المده ديالهم كتكون اقل من عام. نفس المبدا غيبقى. دونك في كلاس 2 عندي 25 10 لي تيتر دو بارتيسيباسيون وعندي 258 autres titres immobilisés. Donc ملي كنشري دي تيتر تنديرهم في كلاس 2. امتى نفكر في كلاس 2؟ ملي كنكون غاديه je vais les garder pour une période plus d'une année كيتسمى كان je vais les enregistrer dans classe 2. الا كنت غادي نعاود نبيعهم باش نربح فيهم في مده اقل من عام كندير كلاس 3. dans ce cas pardon dans ce cas كندير 35 TVP titre et valeur de placement. نبداو بلي titre de participation لان
الاشكال كيوقع لي هو مثلا كلاس 3 باين انه شريتهم باغا نعاود نبيعهم باش نربح فيهم في قل من عام، دونك سكا باينه غنديرهم في لي تي في بي. الاشكال عندي فين؟ عندي في كلاس 2 بجوجهم، يعني انا شريتهم باش يبقاو عندي اكثر من عام، دونك باش غنعرف راسي غنحطهم في 25 10 ولا في 258 اوتر تيتر ايموبيليزي. دونك هنا كتكون النيه ديال الشراء ديال داك لو تيتر. الا كان لي تيتر دو بارتيسيباسيون ce sont des titres dont la possession durable plus de 12 mois, donc هنا بحالهم بحال 258 est estimée utile à l'activité de l'entreprise, notamment parce qu'elle permet d'exercer une influence sur la société qui les a émis ou d'en assurer le contrôle. Donc النية ديال l'entreprise ملي كتشري هاد لي تيتر اولا باش درناهم في كلاس 2 انها il va les garder plus de 12 mois. Deuxièmement, شريتهم لأنهم كيهموها في l'activité ديالها. لماذا؟ Premièrement, c'est pour exercer une influence. كتبغي تمارس واحد الضغط على ديك لا سوسيتي أو أنها كتدير يعني كتأسيغي الكونترول. أنا ملي كنشري مثلا أنا ملي كنشري دي زاكسيون في لا سوسيتي إكس، دونك إمتى كنسميهم تيتر دو بارتيسيباسيون؟ أولا لأن je vais les garder plus de 12 mois أولا، ثانيا je vais exercer une influence على ديك لا سوسيتي et je vais assurer le contrôle ديال ديك لا سوسيتي. علاش؟ لأنني ملي كنشري دي زاكسيون أنا أكسيونير، دونك عندي الحق في المعلومة، لأن اون أكسيون كتعطيني ثلاثة الأنواع ديال لي دروا. كاين دي دروا فينانسيي هو داك الديفيدوند وعندي الحق في لي ريزيرف، كاين دي دروا بوليتيك سي دروا دو فوت اي دروا ان لانفورماسيون هي اللي كنهضر عليها دابا، وعاد كاينين دي دروا اكسترا باتريمونيو بحال ديسبوزي دون بارتي دي بيان، مثلا انني ملي شريت دي زاكسيون صافي راه هذوك لي بيان اللي كاينين في ديك لا سوسيتي راه كنملك فيهم على حسب النومبر داكسيون اللي شريت. انا اللي كنهضر عليه دابا سي لو دروا لانفورماسيون. دونك بما انني هذيك لا سوسيتي عندي الدروا بما انني اكسيونير فيها عندي الحق في المعلومه، دونك جو بو اكزارسي لو كونترول، كنعرف اش كيطرا في ديك لونتربريز. دونك الا كانت عندي هاد النيه هادي هنا كنحطهم في لي تيتر دو بارتيسيباسيون. لكن بالنسبه لي زوتر تيتر ايموبيليزي سو سون دي تيتر qui ne sont pas jugés utiles à l'activité de l'entreprise. donc ملي كنشريهم ماشي على ود شي حاجه كتهمني في لاكتيفيتي ديالي. سي تيتر سون اشتي افيك لانتونسيون، لاحظوا هنا هي النيه ديالي de réaliser un placement durable supérieur à un an, mais sans intention de participer à la gestion de l'entreprise émettrice. إذن واحد l'entreprise كيقولوا لي بأنها شرات دي زاكسيون il va les garder plus de 12 mois، donc كنبقى حيرة ما بين واش 258 واش 251. نهار اللي كيعطوني لانتونسيون إلا كانت شراتهم pour exercer le contrôle, pour exercer l'influence، dans ce cas كنحطهم 25 10 titres de participation. إلا كانت شراتهم غير بغرض الربح ما عندها حتى شي علاقه بالاكتيفيتي ديالها، دون سو كا اش كيكون كنديروا 258. في هاد 258 الا كانوا دي زاكسيون و 25 88 تيتر ديفير يعني اي حاجه من غير لي زاكسيون. دابا غندوز لي تي في بي. قلنا الفرق ما بين كلاس 3 اللي هي تي في بي والكلاس 2 هو المده. دونك الا كانت شراتهم قل من عام راهم دي تي في بي، اكثر من عام راهم دي تيتر دو بارتيسيباسيون او بيان اوتر تيتر ايموبيليزي. سا ديبون على سون انتونسيون. دونك لاحظوا معايا هنا كيفاش كندخلوا هاد لي زاكسيون اي لي تيتر ديفير كندخلوهم بالفالور دونطري ديالهم، داكوغ، اي كومبري لا بارتي نون ليبيري. شنو هي بارتي ليبيري؟ بارتي نون ليبيري هاد البارتي ليبيري البارتي نون ليبيري ان شاء الله غتشوفوها في لا كونتابيليتي دي سوسيتي. دونك عندي مثلا في لي اس ا ملي كان يعني ملي كنديروا لا كونستيتيسيون ديال لا سوسيتي القانون تيفرض اننا ماشي ضروري نعطيو داك الفلوس يعني لي زاكسيون كامله القيمه ديال لاكسيون كامله، وانما القانون كيفرض علينا المينيموم ليغال هو لو انكار. بحال مثلا 100,000 درهم كنعطيو له انكار هو 25,000 درهم. دونك كتولي عندي 25,000 درهم اللي عطيت هي بارتي ليبيري، 75,000 اللي باقا كتساني كتسمى بارتي نون ليبيري. دونك حنا ملي كنكونوا نهضروا على لي زوتر تيتر ايموبيليزي دونك كتولي عندي لا فالور اونطري
كنجمعوا فيها الليبري والنون ليبري. هنا علاش؟ لان ملي غنكونوا نهضروا على الكلاس 3 اللي هما لي تي في بي، شكون هما هاد لي تي في بي؟ il s'agit des titres et valeurs acquis par l'entreprise en vue de réalisation d'un gain à brève échéance، يعني يقل من العام. كاين بارفوا اللي كيشري في الصباح ويعاود يبيع في العشيه، او لا يشري اليوم يبيع السيمانه الماجيه. المهم كتكون بريف ايشيونس، يعني تري كور تيرم. فاش كنشريهم هنا سي 3501 partie libérée, 3502 partie non libérée. Et on crédite un compte de tiers ou bien un compte de trésorerie à la حسب le mode de règlement. كندير 3504 début le montant des obligations إلا كانوا عندي des obligations، ولا 356 في حالة إلا كانوا عندي des bons de caisse et des bons de trésor. السؤال شنو الفرق ما بين bon de trésor, bon de caisse et obligation؟ دونك هنا على حسب ملي كنمشيو لهاد لي زوبليغاسيون، الا كان ليميتور، يعني ملي كنقول ليميتور اللي دار لي ميسيون ديال هاد لي زوبليغاسيون هو ليطا، كنسميوهم دي بون دو تريزور. الا كانوا ليميتور هو لي زونتربريز كيتسماو لي بيي دو تريزوري. الا كان ليميتور هما لي بون كيتسماو دي سيرتيفيكا دو ديبو. هما حاجه وحده ولكن التسميه ديالها كتختلف على حسب شكون اللي دار لي ميسيون ديال هاد لي زوبليغاسيون. نعاود، لي زوبليغاسيون كلمه كتجمع كلشي. الا كان ليميتور ديال هاد لوبليغاسيون هو ليطا، هاد لوبليغاسيون ما كتبقى كنوليو نسميوها ان بون دو تريزور. الا كان ليميتور ديال لوبليغاسيون هو لونتربريز كتولي سميتها بيي دو تريزوري. إلا كان ليميتور سو سون دي بون كتسمى سيرتيفيكا دو ديبو. دونك هذه هي لا كلاسيفيكاسيون comptable. Voilà, la vidéo touche à sa fin. Merci pour votre attention. N'oubliez pas d'aimer la vidéo, de la partager avec vos collègues et de s'abonner à la chaîne.